يوم من الأيام أنا كنت نايم ببيتي بسوريا، إجاني تليفون، حكيت على التليفون، كان قرايبي معي. فجأة بعد ما كنا عم نسلم على بعض بلش يحاكيني كلام نابي. بتمنى لأي شخص إنه يشعر بالأمان لما يحكي مع أي حدا أو يعمل أي شي.